إذا السلام عليكم، معكم الأستاذ أحمد في هاد لا فيديو اللي غادي تكون ديال شارجي برودوي. يعني غادي نكمل لا بارتي 3 اونفان إن شاء الله. من بعد عام ولا عامين وأنا كنقول غادي نكملها يلاه كي كتاب مع هاد الكورونا هادي. الله يحفظنا والله يحفظ جميع المسلمين. الو غادي تلقاو ليكزارسيس اللي غادي نخدم غتلقاوه في لا ديسكريبسيون. قبل بعدا زعما نذكر بشنو هما الفرق بين كونستاتي دافونس و لوطخ، يعني ابي ولا غوسيفوار. الفرق بين شارج وبين برودوي هو ان لي شارج كلاسيس و لي برودوي كلاسات. كيفاش كلاسيس كيفاش كلاسات؟ لي شارج هما ملي كتخرج الفلوس، و لي برودوي هما ملي كتدخل الفلوس. اذا دابا فهمنا، ملي الا كنتي غادي تخرج الفلوس راك خدام في لي شارج، كنتي غتدخل الفلوس راك خدام في لي برودوي. مزيان. دابا أم شنو هو الفرق بين كونستاتي دافونس و ابي؟ يا اخوان، الفرق بين كونستاتي دافونس، اول حاجه غادي نهضر على الكونستاتي دافونس. يعني الا قلت شارج كونستاتي دافونس راه بحال برودوي كونستاتي دافونس. شنو كيختلف؟ غير واش دخلتي الفلوس اولا واش خرجتيها. الكونستاتي دافونس عنده علاقه مع العام الجاي. كيفاش عنده علاقه مع العام الجاي؟ هما راه بجوج ما عندهم علاقه مع العام الجاي. انا عارف راسي ما قلتش شي جمله مفيده دابا. بيان، عندهم علاقه مع العام الجاي. يعني انت هذيك الحاجه خلصتي واحد الحاجة، غير هي ديك الحاجة خلصتيها في ان، ما غادا توصلك حتى الان بلس ان. يعني انت خلصتي واحد لا مارشونديز، يعني شريتيها، يعني سيت اون شارج، وديك السلعة ما غتوصلني حتى العام الجاي. اولا بعتي واحد لا مارشونديز، تخلصتي في واحد لا مارشونديز في ان، وديك السلعة ما غادي تصيفطها حتى العام الجاي. شنو اخر مازال؟ خلصتي واحد الخدمه، واحد الشركه مثلا ديال الاشهار ولا ديال الترونسبور ولا شي حاجه، خلصتيهم في ان، يعني سيت اون شارج، خلصتيهم، ولكن داك الحاجه ما تاكزرسا حتى العام الجاي. اولا انت تخلصتي في اشهار ولا تخلصتي في النيطواياج ولا في شي حاجه، تخلصتي فيها في ان، وانت ما غادي تاكزرسي داك لو طرافاي حتى العام الجاي. بقات لي حاجه اخرى، مثلا انت كاري خلصتي الكرا ديال عام، غير هو داك العام داخل فيه ان وداخل فيه ان بلس ان. الوغ نتايا خلصتي شي حاجه عندها علاقه مع العام الجاي، غير هي انت خلصتيها في ان ودوزات لك شي حاجه في ان، غير هي مازال غدوز لك شي حاجه في ان بلس ان. هذيك اللي غدوزيها في ان بلس ان كتعتبر حتى هي كونستاتي دافونس. مزيان. دابا دويت على شو كونستاتي دافونس. دابا راه لي ابي ولا غوسيفوار شارج ابي الاخوان ساهل بزاف. انت شريتي السلعه في ان، وعندك ان بلس ان. وصلاتك السلعة في ان ولكن لا فاكتور ما توصلك حتى العام الجاي، او لا الخلاص حتى العام الجاي. اذا الفرق بين هنا وهنا كونستاتي دافونس انك انت خلصتي في ان والسلعة ما غاتوصلك حتى العام الجاي. اشارج ابي او لا برودوي ا غوسيفوار، وصلاتك السلعة ولكن الفاكتورة حتى العام الجاي. اولا انت صيفطتي صيفطتي السلعة يعني في ان، وما غادي دير لا فاكتور حتى العام الجاي. يعني ملي كنقول صيفطتي السلعه راك انت بايع، يعني برودوي غوسيفوار. وصلاتك السلعه في ان يعني راه شارج بي، ولا فاكتور ما غاتوصلك حتى العام الجاي يعني راك شاري. اولا انت ما غادي تصوب لا فاكتور حتى العام الجاي، راك بايع. الوغ هذا هو الفرق. دابا لي زيكريتور داكشي راه كاينين في لي فيديو بارتي الاولى وبارتي الثانيه. دابا ندوز ليكزرسيس نيميرو 1. غادي نحاول نقسم هاد البارتي 3، غادي نقسمها على جوج ولا على ثلاثه، حيت غادي نخدم 8 ديال لي زيكزرسيس وغادي نشرحهم. ليكزرسيس الاول قال لك لي شارج ابي سون دي شارج كي كونسيرن، وغادي نقرا l'exercice N, mais les pièces justificatives seront reçues N plus 1. L'exercice N et les pièces justificatives sont reçues N. L'exercice N plus 1, mais les pièces justificatives sont reçues N. L'exercice N plus 1 et les pièces justificatives seront reçues N plus 1. أنا شنو قلت لكم في شارج بي؟ انت وصلاتك السلعة ولكن لا فاكتور ما توصلك حتى العام الجاي. يعني وصلاتك السلعة يعني لا بياس جوستيفيكاتيف ما توصلني حتى العام الجاي. الوغ الجواب هو الاول، يعني ليكزارسيس ان مي، يعني الجواب هو الاول مي لا
les pièces justificatives seront reçues en n plus 1. Bien. ندوز للثانية قالك une ristourne promise par Métinuzarl à son client. Ah. Et dont l'avoir n'est pas encore établi le 31/12 et inscrit au débit du compte. ما عرفتش شنو قال هنا ولكن بلاتي نحاول نوضح. قال لك السيدي صافي هذيك inscrit au débit du compte. شنو غادي نديرو في الديبي ديال لو كونت؟ قال لك حنا واحد الغيسورن بروميز يعني عطاه هذاك الميتينو تصاغل عطاه للكليان ديالو في واحد الافواغ يعني في واحد الغوتور دو مارشانديز. قال لك اشنو غادي يكون في الديبي؟ بيان سور انا ملي بروميز يعني انا اللي عطيت داك الغيسورن يعني انا اللي عطيت لهداك الكليان يعني انا اللي اكورديت هذاك الكليان انا اللي اكورديت داك الغيسورن لهداك الكليان ماشي انا اللي خديته حيت خديته هي اوبتوني وعطيته هي اكوردي. الوغ قال لك غابي ريميز غيسورن ا اوبتونير افوار نو انكور ريسو لا غابي ريميز غيسورن اكوردي بار لونتربريز اذا هذه صحيح. من وراها غابي ريميز غيسورن اكوردي افوار اتابليغ لا غابي ريميز غيسورن اوبتوني سور اشا لا ميمكنش. الوغ الجواب الصحيح هو 7 1 جوج 9. علاش؟ حيت هاد لي 3 زير انا اللي عطيتهم يعني صافي خداهم. عطيتهم يعني غابي ريميز غيسورن accordé par l'entreprise. ندوز دابا l'exercice numéro 2. l'exercice numéro 2 قال لك اسيدي اول حاجه عندك لو 1/12/2014 l'entreprise a encaissé يعني حنا سي ان برودوي استقبلنا خدينا الفلوس encaissé 8750 دو لوايي بار شيك بونكير يعني حنا خدينا واحد الفلوس ديال 8750 خديناها ديال واحد الكرا حنا كارين شي حاجه. Ce loyer couvre la période le 11/2014 يعني حنا خدامين في 2014-2015 يعني قال لك من لو 11 حتى لو 3 يعني لو 11 حتى لو 3 2015 يعني في 2014 شحال من شهر 2 موا 11 و 12 وفي 2015 يعني 3 موا. الوغ السؤال اللي خصك تسول راسك 8750 الثمن ديال شحال من شهر تاع 5 موا باش عرفتيها حيت هاد 8750 غادي تاخد ديال من شهر 11 ديال 2014 شهر 3 ديال 2015. الوغ انايا تخلصت في هادشي هذا تخلصت فيه يعني هادشي هذا عنده علاقه مع العام الجاي ملي تخلصت فيه سي ان برودوي وملي هادشي عنده علاقه مع العام الجاي باقي كاع ما وصلت ليه انا حيت انا خدام في لو 31/12/2014 يعني سي ان برودوي كونستاتي دافونس. دابا انا بغيت نحسب لو مونطون ديال 3 موا كنعرف ان 8750 تاع 5 موا الوغ الا بغيت 3 موا كيفاش غادي ندير لها 8750 مقسوم على 5 نضربها في 3 يعني لو مونطون ديال 3 موا 8750 بغيت نعرف كل شهر شحال الو غادي نقسمها على 5 وغادي نضربها في لي 3 موا اللي بقاو غادي تخرج ليا 5250 هذا هو لو مونطون. الوغ ما قالش لك هو دير لي زيكريتور سي ان برودوي كونستاتي دافونس. هذه الاولى. الثانيه قال لك la facture 105 relative au règlement du contrat d'entretien du matériel de transport couvre la période. إذا couvre la période نشوف هاد la période اللي غادا تكوفرها ليا منين من 2014 2015 يعني من لو موا 12 شحال دوز ليا في 2014 ان موا حتى لو 2 2015 يعني دوز لي يعني 2 موا الوغ 3 موا في الاصل غير هي انا عندي هاد 2 موا اللي خصها تكونستاطا
وكيفاش هاد القضية هادي راه حنايا خلصنا واحد لونتروتيان، درنا ريغلومون دو كونطرا دونتروتيان، يعني غادي خلصنا واحد الكونطرا. الوغ قالك a été payé comptabilisé le 1/12/2014 le montant hors taxe هو 3000 ولا TVA 20. اخوان لو مونطون 3000 انا ديما كنخدم الكونستاتي دافونس اور تاكس، يعني 3000 ديال شحال من شهر؟ ديال 3 موا. بعض المرات كيقول لك 3 موا، بعض المرات كيقول لك انت اللي خصك تعرف. الوغ انا شنو خصني نكونستاتي؟ خصني نكونستاتي هاد 2 موا، يعني 3000 سور 3 فوا 2 ايكالا 2000. وهاد 2000 اشنو خلصتها ولا تخلصت فيها؟ راه قال لك في الاول خلصتيها، يعني سي ان شارج كونستاتي دافونس. ندوز للثالثه اللي هي الاخيره اللي غادي نخليوها في هاد لا فيديو باش نكمل لي زيكزرسيس في لا فيديو اللي جايه. قال لك لا كونسوماسيون دو du mois de décembre 2014 est estimée à جوج ربعة ستة واحد TTC. لا TVA 7%. La facture correspondante ne sera reçue qu'en janvier. قال لك اسيدي عندنا واحد الموضوع ديال شهر 12 2014 خصنا نخلصوه، ولكن الفاكتورة ما توصلني حتى لشهر 1 2015. يعني شنو كيتعتبر؟ انا خصني نخلصو، الوغ سي اون شارج، ولكن الفاكتورة ما توصلني حتى العام الجاي ابي. علاش؟ شنو قلت انا على شارج ابي؟ قلت لك شارج ابي انك تخلص واحد الحاجة في هاد الشهر هذا ديال هاد الشهر، او لا تخلصها في هاد الشهر، ولكن الفاكتوره ديالها ما توصلكش العام الجاي. بار كونطر العكس، انت وصلاتك لا فاكتور ديال هاد ديال هاد الشهر وما تخلصها حتى العام الجاي، يعني راه وصلاتك لا فاكتور وصلاتك السلعه هاد الشهر هذا، ولكن ما غادي تخلصها. خلصتي السلعه، شارج كونستا دافونس، خلصتي السلعه في هاد الشهر، ولكن ما توصلكش حتى العام الجاي. هذه كونسطاتي دافونس. هنا العكس، هنايا راه خلصنا الموضوع ديال هاد الشهر هذا، ديال هاد الشهر اللي خصنا نخلصوه، غير هي الفاكتوره ديالو ما توصلني حتى العام الجاي، كاين فرق. الوغ شارج بي، ولكن هاد شارج بي خصو يتخدم اور تاكس، وكنعرف ان تي تي سي الا بغيت نرجع اور تاكس كنقسمو على 1 زائد تي في. وهنا تي في عندي 7%. الوغ تي تي سي هو جوج ربعة ستة واحد مقسوم على 1 زائد 0.07. شحال غادا تخرج؟ غادا تخرج 2300. الوغ هذا هو الحساب اللي خصك دير. في لي فيديو اللي جايين غادي نكملو ليكزارسيس 3 و 4 اتسيتيرا. السلام عليكم ورحمة الله.